بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي طلاب الصف الثاني الثانوي، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس أجا 203. درسنا بعنوان مسارات مشروع الإصلاح والتحديث وإنجازاته. معكم الأستاذ محمود راغب من مدارس الفلاح فرع عالي بني. ما الأهداف التي نرغب في تحقيقها من هذا الدرس؟ الهدف الأول هو أن نحدد أبرز ملامح التطورات السياسية. 2. نعدد الإنجازات في المسارين الحقوقي والثقافي. وكمقدمة بسيطة عن هذا الإنجاز الوطني الذي تحقق بفضل خطوات جلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة، وبناء على رؤيته المستقبلية طرح هذا المشروع الحضاري وشارك الشعب في بلورته، وتعاقدت كل من القيادة والشعب عليه لتتواصل الإنجازات على مستوى المسارات. ميثاق العمل الوطني هو فكرة أو مشروع ملكي خالص أتاح فيه الملك حمد المجال أمام الرأي العام للمشاركة والاستفتاء عليه. ميثاق العمل الوطني هو عبارة عن عقد اجتماعي للعلاقة بين الملك وشعبه لتحقيق مشاركة شعبية واسعة لكي يحقق العديد من الإنجازات في جميع المجالات، منها السياسية، الاقتصادية، الاجتماعية، الثقافية. كم كانت نسبة التصويت؟ نسبة التصويت على هذا العمل اللي هو ميثاق العمل الوطني كانت نسبة التصويت 98.4%. ما هي أهم الإنجازات في المسار السياسي؟ 1. إجراء انتخابات المجالس البلدية. 2. انتخاب أعضاء مجلس النواب. ممارسة المرأة حقوقها السياسية. إعلان البحرين مملكة دستورية. ما هي أهم الإنجازات في المسار الحقوقي؟ أولاً، تحولت البحرين من إمارة إلى مملكة دستورية. 2. إنشاء المحكمة الدستورية. 3. إنشاء ديوان الرقابة المالية والإدارية. 4. تبني نظام برلماني قائم على مجلسين ألا وهم النواب والشورى الذي يطلق عليه اسم المجلس الوطني. ثم تشكيل الجمعيات السياسية، إجراء الانتخابات البلدية، وفي النهاية مساهمة المرأة في الحياة النيابية بشكل فعال. ماذا تحقق من إنجاز في المسار الاجتماعي خاصة في التعليم؟ بالنسبة للتعليم، أولاً إطلاق برنامج تعليم الكبار للقضاء على الأمية. إطلاق مشروع مدارس المستقبل لجلالة الملك حمد. إطلاق برنامج الجودة الشاملة من عام 2005. ثم إعادة هيكلة وزارة التربية والتعليم وإنشاء المراكز المتخصصة مثل رعاية الموهوبين. الاهتمام بالبعثات والمنح الدراسية مثل برنامج سمو ولي العهد. إنشاء مجلس التعليم العالي. تطوير التعليم الفني. ماذا تحقق من إنجاز في مجال الإسكان؟ أولاً، توفير السكن الملائم لجميع المواطنين. ثانياً، دعم مشروع ترميم البيوت الآيلة للسقوط. ثالثاً، إنشاء 6 مدن سكنية. رابعاً، إلغاء باقي الأقساط السكنية للمواطنين عام 2002.
وهذه كانت عبارة عن مكرمة ملكية من جلالة الملك حمد بإعفاء الأقساط على المواطنين. كان للمرأة دور كبير جدا خاص بها في هذا الإنجاز أو العمل، منها إنشاء المجلس الأعلى للمرأة، انضمام البحرين إلى اتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة، إنشاء صندوق النفقة لدعم النساء المطلقات، ارتفاع أعداد النساء في التعليم، ارتفاع عدد الجمعيات النسائية، تمثيل المرأة في مجلسي النواب والشورى، وفي النهاية التتويج الدولي للمرأة، وده شيء هام جدا بالنسبة للمرأة في مملكة البحرين، حيث تم تتويج الشيخة هيا بنت راشد آل خليفة رئيسا للجمعية العامة في الأمم المتحدة. ما هي أهم الإنجازات في مجال الصحة؟ أولا، زاد عدد المستشفيات، سواء كانت المستشفيات الحكومية أو الخاصة أو المراكز الطبية والصحية. 2، تقديم خدمات صحية على أعلى جودة. ارتفع متوسط عمر الفرد ليصل حوالي 76 سنة، بالإضافة إلى ارتفاع متوسط أو نصيب الفرد من الميزانية السنوية لوزارة الصحة. وفي النهاية، حصول المنظومة الصحية على اعتماد مجلس الاعتماد الكندي بجودة الخدمات الصحية في مملكة البحرين. أما بالنسبة للمسار الاقتصادي فكان له الدور الأعظم. 1، إصدار قانون الشركات التجارية عام 2001، إنشاء مجلس التنمية الاقتصادية برئاسة ولي العهد، إطلاق رؤية 2030 الاقتصادية، إنشاء مصرف البحرين المركزي عام 2006، تنوع قاعدة الاقتصاد الوطني القائم على القطاعات الغير نفطية، ارتفاع متوسط دخل الفرد، تدشين مدينة سلمان الصناعية للصناعات الغير نفطية. أما بالنسبة للمسار الثقافي فقد تم تطوير تشريعات حماية حقوق المبدعين، إنشاء المرافق الثقافية مثل مركز عيسى بن سلمان للثقافة، مسرح البحرين الوطني، دعم الهيئات المعنية بالثقافة والاهتمام بها ورعايتها، إقامة مهرجانات سنوية مثل ربيع الثقافة، وهذا المهرجان يقام كل عام. وفي النهاية، استضافة البحرين العديد من المؤتمرات، منها الحوار الإسلامي المسيحي وحوار الحضارات في المنام. وفي النهاية، شكرا لحسن متابعتكم، وإلى لقاء قادم في درس جديد من أجا 203. كان معكم الأستاذ محمود راغب من مدارس الفلاح فرع عالي بني.